عنها يطول، لكن باختصار هي جماعة مباركة خيرة قد انتشرت في آفاق الأرض تدعو إلى الله وتعلم الناس دين الله، وتخرجهم من الخمارات إلى المساجد، وتخرجهم من الملاهي والمراقص إلى بيوت الله، وتعلمهم الآداب النبوية، وتبذل جهدا في الأرض اهتدى على يدها الملايين ودخل في دين الله على يدها الآلاف. لماذا نمنع هذا الخير؟ قد يقول قائل: لكنهم لا يهتمون بتكوين الإنسان تكوينا كاملا في عقيدته وفقهه وفكره. نقول: يا أهل الفكر ويا أهل العقيدة ويا أهل الفقه والفكر والعقيدة تولوه أنتم، علموه أنتم، دعوا هذا يدخله لكم في المسجد، وأنتم